سيدي، ممكن نسولك؟ سول اخويا سول. شنو تقدر تقول لنا على وليد الركراكي؟ داك راس l'avocat خويا، انا كنقول من هذا المنبر تنقول لراس l'avocat وليد الركراكي ارحل. واش ممكن تقول لنا كيفاش ارحل؟ كيفاش ارحل خويا؟ شنقول لك، هاد القضية ديال ارحل فين ما كندخل الفيسبوك كنلقاهم تيكتبوا وليد الركراكي ارحل، وانا تنقول تي انا ارحل. دابا انا واحد القضية نسولك انا عليها خويا، شنو هي ارحل؟ دابا انت ما عارفش شنو هي ارحل؟ واش كنيتو؟ مالك كتقفز وكتشرش؟ لا رحال ديال عك فهمتي، مخزن ولا شي حاجة. المهم اخويا هي الكلمة الاخيرة اللي نقدر نقول انا هاد ال plan ديال الوليد الركراكي غنجيبها من الاخر وغنقول ارحل خويا. المخزن غير. A few moments later. سيدي خويا نسولوك الله يرحم الوالدين. مرحبا خويا سول. خويا شنو كيعني لك وليد الركراكي مدرب المنتخب المغربي؟ ما تسولنيش الله يحفظك، انا ما عنديش مع الكره وداك الشيء. انا سولني على عبد العزيز الساتي، سولني على حجيب، سولني على الساتيه، سولني على ملكه الطرب الشعبي ام كلثوم، سولني على نعيمه سميح، سولني على فريد الاطرش، سولني على وصافي اشريف اشريف سولناك على الكره. ماشي ما عنديش مع خويا انا، هما داروا بعدا، هما داروا. صافي سيدي اسمح لينا. وحتى نتوما كي كيجيكم وليد الركراكي، وإلا عجبكم هذا الفيديو بارطاجيوه مع الاصدقاء ديالكم، وما تنساوش تخليو معكم واحد abonné وشي تعليق يكون زوين. خوتنا السلام عليكم.